السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ بخير هانيين. واللي شكون اللي ملي كتكون عيانه ولا مريضه كدير العشاء ولا الغداء بالزربه. المهم انا زربت على هاد الصدوره ديال الدجاج والدجيجه اللي كانوا في الثلاجة، يعني ما كان خاصني نغسلهم نديرهم في congélateur، تعطلت عليهم قلت غنغسلهم وغنطيبهم comme ça. خاصكم مريضه عيانه غيكون عندي داكشي واجد. هانتوما شوفوا، قطعت لهم غير بصيله درتها لتحت، شرملتهم مزيان، درت لهم شوية ديال الخيزو. هاد الدجاجة مسكينه في العصا، دجيجه ماشي دجاجه، الدجيجه في العصا كما كتشوفوا. قسمت لها الصدر ديالها وكفيتها فحال هكا. نتوما عرفتي جات روعه، طابت من داكشي الرفيع. وهاد المريقه بالخيز والبصله جات غزاله. طيبتهم غير في الماء ديالهم، يعني بداك الماء اللي طلق الدجاج واحد القطيره ديال الماء ماشي بزاف. هانتوما جاو زوين. المهم هناك دجاجه مسكينه طرات لها حادثه، يعني ناقصه واحد الفخذ ماشي مشكل، وها باش غنرافقها ان شاء الله بهاد البطيطات هكا. وهنايا واحد الكيكه صيبتها بالطحين ديال الذرة، شوية تفاح، شوية ديال التفاح، مثل الكاوكاو من الفوق. سي جات روعه. نقطعها نوريكم الشكل. كتجي مهويه وخفيفة، نوعو شي شوية الطحين الابيض راه كيهلك المعدة. انتي اختي عشايا وجد دابا، هذا عشا ولا ما عشاش؟ الحمد لله، اللهم هذه منع حفظها من الزوال. الهريسه حاضره موجودة.